السلام عليكم في حلقة جديدة وفيديو جديد جينا باش نحكيو فيه على الترجي التونسي واخر الاخبار واخر التحذيرات بالنسبة للمقابلة نتاع سان داونز اللي راهو ما فما حتى واحد ماهوش قاعد يستنى في المقابلة هذه من جمهور الترجي الرياضي التونسي، واللي يقول لك اليوم ماذا بيا تكمل لي في نفس الريتم ونفس التوجه نتاع المقابلة الفارطة ضد الاهلي المصري، واذا كان انت معناها وصلت ربحت الاهلي المصري معناها راك ماكش باش تقف قدام سان داونز مع كل احتراماتنا لها اللي تعتبر من أقوى الفرق على المستوى الإفريقي. المهمة ما هي سهلة بالنسبة للترجي التونسي، الجماهير تعرف الشيء ذا، الإدارة تعرف الشيء ذا، الملاعبية يعرفوا الشيء ذا. دونك بالنسبة لنا راهي حاجة تعتبر بالنسبة لنا ذي حاجة إيجابية ما هيش حاجة سلبية. علاش؟ لما تكون شاعر بالمسؤولية ولما تكون معناها واعي بالمسؤولية أكيد راك بتشوف برشا حاجات إيجابية من الملاعبية. معناها ريت حتى الموتيفاسيون والناس اللي تبدأ تستنى وتتفرج وتستنى في الجمهور باش يعمل دخلة، وتستنى في الجمهور باش يكون معناها فورس فوكال قوي، وباش يكون برشا تشجيع من قبل الجماهير. هذه كلها تتنحى لأنه باش تجيب تبعاتها. علاش؟ لأنك راك تلعب في مقابلة مهمة في الشامبيونز ليج. دونك هذه بالنسبة لي النقطة الإيجابية. نجيو احنا بخصوص الترجي التونسي ومساش خلينا نرجعوا على نقطة ونعطيو الرأي متاعنا، هو بخصوص المساكني اليوم ما ينكر حتى واحد اللي راو المساكني يقعد أسطورة ويعتبر معناه من الأساطير في كرة القدم، وبرشا ناس راهي تكون ما تحبش الترجي التونسي وما تنتميش لعائلة الترجي التونسي، لكنها كي تحكي على يوسف المساكني تقول لك خويا ملاعبي كورجي برشا وعنده بوكود كاليتي، والملاعبي هذا كنا نتوسموا في خير وكنا نستناوه باش يكون معناها من الملاعبية اللي قادرة تلعب في المستويات العالية. لكن الله غالب هذيك هي الله غالب مادام وقت اللي معناها في الوقت متاعه هو و2011 وبداية الاحتراف وخلينا نقولوا كان نفحة متاع دوري الخليج، وقتها بدات شوية الفلوس في الوقت هذاك راك ما تنجمش تحاسب المساكني تقول شبيك ما مشيتش، خاطر الله غالب هذيك هي العقلية متاعنا. واحنا معناها هذيك هي ساعات نفضلوا انه نظموا مستقبلنا وانه نعملوا نقلة نوعية وفي حياتنا على خير، ما انك تمشي وتتبع كاريرك وتتبع الكورة وبعد في الاخر تحاول توصل الى العالمية. كما شفنا برشا نجوم خرجوا من دوريات متواضعة كما صلاح بعد وصل يلعب في ليفربول وقيمته تسويقية 100 مليون يورو، كما رياض محرز كان يلعب في شوارع مارسيليا يعني في خلينا نقولوا جمعيات متواضعة وصل لعب في الليج وصل لعب في ليستر سيتي مانشستر يونايتد. دونك هذه معنى ديزوبجيكتيف حبينا المساكني يكون هكاك، لكن الله غالب هذه معنى جوست نظرة ولفتة خلينا نقولوا للمسيرة متاع المساكني. ما اناش نحب نقول انا تمنيت لو المساكني كان حاضر مع الترجي التونسي في ماتش سان داونز، وتمنيت لو يكمل مع السيزون. انت جيت على اوبجيكتيف، جيت على هدف، جيت حبيت تكون متواجد مع الترجي التونسي في الشامبيونز ليج هذيا. الحقيقة أنا واحد من الناس ما نجمش اليوم أنا نجي نحكي مثلا على الحالة النفسية اللي يتعدى بها، إن شاء الله ربي يرحم الوالد متاعه وإن شاء الله ربي يجعل مثواه الجنة. لكن أنا تمنيت لو إدارة الترجي التونسي كبشت شوية في الملاعبي، لو حاولت كيفاش هكا تخرجوا مكا السيتياسيون اللي هو فيها، لو حاولت إنه كيفاش يكون متواجد مع الترجي التونسي حتى كوم سيبور، لأنه المساكني راه يقعد اسمه المساكني كي نتفرجوا فيه احنا في الماتش متاع الاهلي معناها الهبطه متاعه وذيك في اخر الدقائق وكلامه وطريقه التشجيع متاعه كيفاش يحكي حتى مع الجماهير في لي انترفيو متاعه يقول لك ماذا بيه الجمهور يقف معانا. تمنينا احنا انه شوف هي وضعيه صعيبه وحاجه صعيبه، وان شاء الله ربي يرحم الوالد متاعه، وان شاء الله ربي معناها ان شاء الله ربي يصبر كل انسان في الوضعيه نتاعو وفي السيتواسيون نتاعو. لكن حبينا هكا شويه احاطه خلينا نقولوا من اداره الترجي التونسي خاصه من جمهور الترجي الرياضي للاعب هذا اللي هو راهو لاعبي معناها الحقيقه متربي برشا، وعمرك ما تسمع المساكني عمل مشكله، ولا عمرك ما تسمع فما حكايه، ولا عمرك ما تسمع انه هو تهكم على جماهير. وهذا دليل على كونه الجماهير الكل تحبه والجماهير الكل تحترمه وما عنده اشكال مع حتى فريق وكان. لكن تمنيته انه يقعد يلعب وتمنيته انه على الاقل يكمل السيزون، لانك اليوم راه قادر انك تكمل مع الترجي التونسي تهز تشامبيونز ليج، راه قادر اليوم انك تهز القاب، راه قادر اليوم انك تختم المسيره نتاعك بالبوديوم، تختم المسيره نتاعك بتتويجات
وانك من بعد تهز تروفي معرفش باش يكون بطولة كاس تشامبيونز ليج تهزهم الكل. دونك تمنينا الحاجة هذه، لكن الله غالب ديما باش يقعد المساكني راهو نجم في كرة القدم التونسية، ونجم راهو يمثل الجمعيات الكل دون استثناء، لانه ما فماش واحد ما نتصورش انا ما يحبش فلتة كروية كيما المساكني، وكيما شفنا برشا كيف وكيما دراجي شيخاوي برشا ملعبية كورجية. ان شاء الله معناها نجي نهار ونشوفوا ملعبية ايقونات كيفهم هما. نرجعوا لمقابلة الترجي هذه التونسي اللي بدأت التحضيرات نتاعو للمقابلة هذه، وشفنا معناها خلينا نقولوا الحضور الجماهيري القوي الجماهير الترجي هذه التونسي في البارك، واللي كانت شجعت الملاعبية، واللي معناها خلينا نقولوا راهو باش يكونوا اكبر سيبور لهم ودافع معنوي بالنسبة للاعبين. خاطر شوف راهو وقت اللي يشوف الجمهور واقف معاك راهو الملاعبي حتى ولو هكا تحسوا معناها يبدا حتى ولو تعب راهو باش يجبد من العظم وباش يعطيك، علاش؟ لانه يتفكر الوقفة متاعك معاه. هذه معناها تحسها اللي كأنه معناها الاجواء خلينا نقولوا اللي كما صارت في ماتش الاهلي، الجمهور كان تحول، كان مشي، كان وقف مع الجمعية متاعه، وهذا اللي طلبته الإدارة بدرجة أولى وطالبينه الملاعبية في الوقت هذايا. راهو مش وقت محاسبة متاع 4-4-2، وماهيش وقت محاسبة متاع باس واثنين وثلاثة. هذه معناها توا حاليا تقف مع الجمعية متاعك من أجل تحقيق اللقب، هذاك الأوبجيكتيف بالنسبة لأي مكشخ وكان في الوقت الحالي. دونك هذه معناها فيما يخص الدفع المعنوي والجماهير اللي كانت حاضرة. بالنسبة للتحذيرات خلينا نقولوا اللي فما أخبار سارة بعودة الملاعبية كوسيلة، وبدرجة كبيرة زادة برشا باش يكون معناها الجبالي موجود. راهو هناك نحكي وراهو مش معناها راهو كوسيلة باش يكون ميسي وباش يجبد بالناس الكل ويماركي، وجبالي باش يكون ريفالدو وباش يجبد بالناس الكل ويماركي. لكن شوف في الوقت الحالي كما يكونش فما غيابات ويكون معناها توحيد الصفوف والملاعبين الكل موجودين والناس كل تكون سيبور مع بعضها ودز مع بعضها، راك باش تشوف لحمة كبيرة وباش تشوف التأثير متاعها إيجابي في المجموعة. هذا هو الأوبجيكتيف. اليوم أنت كان تسأل المسؤولين يقول لك راني بالنسبة لي أنا نكور بالموجود، كان تسأل المدرب يقول لك راني نتعامل بالموجود بزوز وجول بستة وجول بثمانية وجول ب10 ب200 وجول، راني نتعامل بنفس الوضعية. لكن كي يكون معناه قريب لأصحابه وكي يكون معناه الجروب الكل ملموم راهي حاجة إيجابية. لو حتى الملاعبي يتنحى عليك الضغط متاع والله كان جاك وسيلة موجودة نجم يشوت كفرون يماركيها، ولا نجم يعمل فانت يعدي ملاعبي ويعطي باس، والله جبالي صحيح ما نجمش يعاوننا على 90 دقيقة أما قادر في 10-15 دقيقة يعمل حاجة. هذه الأفكار هذه كل كي تجي مع بعضها أثر على الملاعبية، وكي هذه تتنح والملاعبي يكون موجود وكوسيلة موجود والملاعبي الكل موجودين، هذه باش تعطي راحة نفسية للملاعبية الكل اللي راهو نعاودوا نقولوا اللي راهو أسبقية تاريخية ديما تعطي راي تفوق الترجي هذه تونس على سان داونز. وجهة المباشرة 4 للترجي مقابل 2 لسان داونز، و4 تعادلات في 10 مقابلات كلعبهم الترجي هذه التونسي. واللي راهو اليوم يقول لك انا اذا كان عديت الاهلي قادر نتعدى اي فريق وكان. دونك هذه في مخصوص المقابله نتاع الترجي هذه التونسي وسان داونز. ان شاء الله يكون اعطينا معناها هكا لمحه خلينا نقولوا على اخر اخبار الترجي، في انتظار حلقه اخرى نرجعوا نحكيو على الامور الفنيه والتكتيكيه قبل مقابله سان داونز. قبل فيديو جديد.